اللي يصير، خلي يعفسوني، خلي يهزوني، خلي يضربوني باللي يحبوهم، راهو من هوني ما وخارج شيء بالنسبة لي انا. وفات الحكاية، انا هذا شنو نقول؟ ما نقول حتى شيء اخر. بالنسبة لي انا صنادق خارجين فيهم سرقه للجبهه الشعبية، راهو ما خارج حتى شيء، ويسمعوا فيه الامنيين ينجموا يتصرفوا ويمارسوا معايا القانون. انا مستعد، راهو ما خارج حتى شيء من هوني، وانتهى الامر. بالنسبة لي انا هذاك عندي ما نقول، ما نقول حتى شيء اخر.